السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء النور. كل مشتركة دخلت لي جديدة للقناة نقول لها مرحبا، الدار دارك وانا ضيفة عندك، واللي مازال ما اشتركتش نقول لها اشتركي فعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. ومتتبعاتي نقول لها مرحبا، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، والطلة تاعي هذه تلقاكم في احسن الاحوال. كل وحدة سقسات عليا نقول لها راني بخير والحمد لله. يا البنات طليت عليكم بهذا الفلو المقاهي، يجي خفيف ويجي بنين. فرحوا به وليداتكم في الدخول المدرسي، هذه قدوة الدخول المدرسي، وجدوه لهم يروحوا من المدرسة يلقاوه البنات بارد ياكلوه يجيهم بنين، راه خير من تاع البرا يا البنات. وهذا راه في المقاهي راه عليه la chaîne، الرجالة داير عليه la chaîne، هو راه سهل ومقادير بسيطة. كنت جبت حبة بيض، درت لها فنجان تاع سكر، قست بالفنجان تاع القهوة، وفنجان زيت يا البنات، وفنجان تاع حليب، تقدري ديري pâte yaourt اي طعم، طعم الخوخ ولا طعم الفراولة ولا. انا كان ما عنديش واللي درت فنجان حليب، خلطت المقادير، خلطتهم حتى نذاب السكر وبياض الخليط، وزدت له يا البنات la vanille، مقرفة vanille ورشة ملح. كنت نقربل في الكاكاو، درت زوج مغارف تاع قهوة من الكبار دوك، درت وحدة وبان لي مازال مش ملون، زدت له وحدة أخرى. هذه المغرف تاع القهوة الكبيرة البنات، درت وحدة وبان لي ما جاش اللون تاعها جا فاتح، واللي زدت لها مغرف اخرى وخلطت. وجبت الفرينة، هذه هي الخميره، نص باكي خميره، جبت الفرينة كاس وزدت مغرف الخميره، نص باكية الكاس درتو زدت مغرف. شوفوا الخليط البنات، ما هو خفيف ما هو ثقيل. البلاطو كان مدهون بالزبدة والفرينة، كبيتو في البلاطو الخليط وعدلتو باش يجيني متساوي كي يطيب. هذا الخليط كيعود بهذا الشكل البنات، ما هو خفيف ما هو ثقيل، بعد كي طيبيه يجي استقامة واحدة كما راكم تشوفوا البنات، جا مستقيم، ما جاش طالع يعني في النص الحواشي هابط ولا، جاني مليح. حطيت الكعكه يا البنات، حطيتها تبرد، ورحت ندير في الكراميل. درت نص كاس سكر حطيته يتكرمل، وكنت جبت pâte تاع فلو caramel crème dessert، كبيته ودرته على نار ضعيفة، وزدت له نكهة الكراميل، خليته يبرد على جهة. وجيت نحضر في ال flan، درت كاس حليب هذا مع مقرف سكر وزوج مقارف تاع flan à vanille مع مقرف تاع نشا. خلطت المقادير بارد في بارد ودرتهم على النار طابوق. كانت الكيكه تبرد في الفريجيدير، ما دريهاش سخونة البنات، كون ديروها سخونة هذا ال flan تشربوا لك الكيكه، لازم تكون باردة وال flan سخون. درتها على النار طابت البنات، وليت كبيتها كما راكم تشوفوا. جبت الكيكه كبيت عليها تاع، خليتها بردت ودرت لها الكراميل بعد هذيك كان برد، كبيت لها الكراميل. هذه بعد ما كبيت ال flan حطيتها بردت وقت، وليت كبيت لها ال flan البنات الكراميل سمحوا لي، وقطعتها. شوفوا البنات جات تهبل، جات بنينه. ديروها يا البنات لوليداتكم، فرحوا بها وليداتكم يروحوا من المدرسة يلقوها باردة. كان هذا هو الفيديو اليوم، والى فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وما تنساوش الاشتراك البنات في القناة، راهي مازال هي صغيرة القناة، اشتركوا وفعلوا الجرس يوصلكم كل جديد. السلام عليكم.